السلام عليكم اخويا، الله يرحم لك الوالدين اللي كتزيد شي خدام نخدم معاك. خدام؟ اش نقول لك اولدي، هاد الساعة ديال دابا ما محتاج لا خدام لا والو. الله يرحم لك الوالدين، غير شوف كيفاش دير وخدمنا. عرفتي راني طلعت لي ديك القهوة في راسي، واخا تعطيني غير 400 ريال. لا حول ولا قوة الا بالله. والله الا ولدي الا بقيتي فيا ودخل تخدم على راسك، ملي غتخدم غير ب 20 درهم دخل تخدم على راسك. معلم، انا ندخل نخدم على راسي، اللي بغيتيها نديرها. يا بسم الله. شوف ولدي، حيد ديك الجاكيطه ولبس لك هاد الطابليه اللي عطيتك. معلم، يا بسم الله. انا معلم لبس الطابليه، شنو غندير؟ هز ديك الشيفونه ولدي ودور على هاد الطبالي، مسحهم مزيان الله يرضي عليك. معلم صافي واخا. السلام عليكم السيدي، اقول لي فين هو مول المحل؟ امر سيدي، انا هو مول المحل، شكون سيادتكم؟ معاك سيدي مفتش الشغل. قول لي شحال ديال الخدامة عندك هنايا؟ مفتش الشغل؟ مرحبا سيدي، كاين غير بوحدي انا. كيفاش غير بوحدك؟ ايوا داك الخدام راه فين هو اللي لابس الطابليه على من محسوب؟ هذاك الخدام راه هو، وهذاك راه عاد كيبدا معايا يلاه دابا. كيفاش عاد بدا عندك دابا وخدام بالطابليه؟ احنا نشوفو. اجا ولدي، اجا اللي يرضي عليك. مرحبا سيدي المفتش. نعم سيدي. اقول لي يا ولدي شنو سميتك وشحال انت خدام مع هذا السيد هنا؟ السي المفتش، 4 سنين وانا خدام مع هذا السيد هذا، ما بغاش يصوب لي الاوراق لا حتى شي حاجة. السي المفتش والله ما خاطر كيكذب، يلاه بدا معايا غير دابا. اشوف السيدي، مادام انه لابس الطابليه وخدام معاك، اي هضره قالها غادي نقبلوها منه. مفتيش، ما حشمتيش كتقول 4 سنين وانت خدام معايا؟ خدام 4 سنين. ودابا شنو الحل السي المفتش؟ شنو هو المطلوب غادي يكون منك؟ غنقيدوك واحد ال procès ديال 20000 درهم وغادي نسدو لك المحل. لك الوالدين السي المفتش، لما دير لنا شي حل واحد اخر، هاد السيد راه غيحط عليا باطري، يلاه عاد بدا معايا غير دابا. لا لا سيدي، راه الواقع هو هذا. ها كديروا هكا راسكم في التالي كتبقاو تمسكنوا. اش شحال ديروا؟ ضرب واحد 1000 درهم طلع، والمرة الجاية نجي نلقاك مريقل الاوراق. اي السي المفتش نعطيك 1000 درهم، وهاد خونا هذا هو ما باقيش يضرب عندي الضربة. هاك ها 1000 درهم ديالك السي المفتش هاي. ار لهنايا وهانسى، وهاد المرة راني دوزتها لك، المرة الجاية نجي نلقى اي خدام عندك انا مريقل ليه وراقي. يلا الله يعاون. والله يرحم لك الوالدين السي المفتش، وانت اش باقي كدير حدايا هنايا؟ تحرك عليا وحط ديك الطابليه وتحرك درك عليا كمارتك. هي هاد الطابليه، انا هاد الخدمة ما عندي ما ندير بها، عطيني غير نهاري. شمن نهار عندك؟ شمن نهار؟ خلصنا، خدمت معاك خلصنا. سي معايا هاك الخطية فيها هي وجه النحس، بسببك كنت نخلص 10000 درهم. يلاه تحرك عليا. تبارك الله على السي المفتش. جات معايا مفتش ولا ما جات؟ جات معاك مفتش ونص. وجايب لي 200 درهم، هاك زيدك واحد 400 درهم، هي شحال هي؟ 600 600 هما هادوك. واش تبارك الله عليك. شد عليا وراقي. باغي خليهم عندك، رانا مرسي واحد الضربة وراضيه غنحتاجوهم. وصافي هادي خدماني زوينة. يلا الله يعاون. يلا الله يعاون. شوف. تبارك الله على السي المفتش ديالنا. وشنو كي جات معايا مفتش ولا ما جاتش؟ جات معاك تبارك الله، مغيز الشغل. فكنا جواد، خلينا نبقاو هنا غاديين جايين وياه. تبارك الله على السي المفتش. جات معايا مفتش ولا ما جاتش؟ جات معاك.